كيف تعرف أنت كوالد أنه طفلك تعرض لاعتداء أو تحرش جنسي؟ وخاصة أنه أغلب الأطفال هن بيخافوا إذا صار معهم هيك شيء. وبالحقيقة إذا كان المعتدي هو شخص قريب أو معروف لأفراد العائلة، فبصير على الوالدين هن صعب يشكوا بسلوكه. وكلمة تحرش هي كلمة بتمتد من الكلمة اللطيفة للملامسة حتى توصل بالأخير للاعتداء والاتصال الجنسي. الشيء الخطير انه الطفل بيسكت لانه هو غير واعي لشو عم بيصير معه، بالاضافة لعنده فضول انه هو يستمر بالسكوت لحتى يشوف كيف الاحداث رح تتطور. بهذا الفيديو بدي اذكر لك اعراض وعلامات بتدل انه طفلك تعرض لاعتداء جنسي، كيف انت بتكتشف الامر وكيف بتتصرف. بس خليك معي. السلام عليكم، مرحبا، اهلا وسهلا فيكم جميع. طريقة اكتشاف تعرض طفلك للاعتداء او حتى التحرش الجنسي ممكن انه هو يصير انه الطفل بالذات يخبرك عنه بشكل مباشر. يعني يوصف لك انه فلان اخده على مكان، جرده من ثيابه وطلب منه طلب عيب، وهون انت بتسمع وبتطلب كل التفاصيل من غير ما تصرخ او توجه له اللوم او تأنيب او حتى انفعال على طفلك، حتى ما يتراجع ويشعر بالخوف ويتراجع عن اقواله. بالعكس، هديه وطمنه انك انت مصدقه ولجانبه. وممكن يكون هذا الموضوع بطريقة غير مباشرة، مثلا يقول لك طفلك انا بكره فلان وما بدي اروح لعنده وما بدي تتركني ابدا لحالي معه. هون لا تستخف بكلام طفلك، وانتبه واهتم وكرر السؤال عليه عدة مرات إذا أنت ما حصلت على الإجابة من المرة الأولى. كرر بهدوء وبطريقة مناسبة مع عدم الإجبار حتى تحصل على الإجابة. للحقيقة بتظهر على الطفل مجموعة من التغيرات بعد وقوعه ضحية الاعتداء، وهي التغيرات ممكن يتعرض للطفل كلها أو بعضها، وهي التغيرات تختلف من طفل لطفل، وهذا بيعود لشكل الاعتداء، عدد مراته، تكراره، ودرجة قرب المعتدي. ولا ننسى قوة وشخصية طفلك وعلاقته معك. كمان في ملاحظة، عمر الطفل بيلعب دور وقدرته على التعبير بالكلام واللغة. يمكن انت تلاحظ في علامات جسدية ظهرت على طفلك، مثل صعوبة بالمشي أو الركض أو الجلوس، وحتى التهابات وأوجاع وإحمرار في المناطق التناسلية، أو حتى تعرض طفلك لنزيف ووجود آثار دماء على الملابس الداخلية، بالإضافة لشكوته من أوجاع بالرأس والحوض. من الناحية السلوكية حتى بنلاحظ أنه سلوك الطفل صار منطوي، منعزل، عنده مشاكل بالنوم، كوابيس، غير نشيط مثل الماضي، عنيف، عدواني، بيصرخ كتير، ما عاد عنده ثقة بنفسه وبالآخرين، حتى ممكن يحاول هو يؤذي نفسه أو حتى يؤذي أعضائه التناسلية. ونحن خوفنا الأكبر أنه من ناحية تأثر الطفل نفسيا، وخاصة بالمراحل العمرية اللاحقة، سواء تحولها لصدمة نفسية مستمرة أو يصير عنده اضطرابات جنسية أو يتحول لمعتدي إذا هو لم يشعر بالإنصاف ويعالج هذا الموضوع لديه. للأسف المجتمع أو بعض الأهل بيعتبروا الموضوع هو عبارة عن فضيحة والطفل هو المسؤول، وبالعكس بعض الأهل بيطلبوا من الطفل اللي يسكت، وخاصة إذا كان المعتدي قريب أو معروف من أفراد العائلة. إذا اكتشفت أنه طفلك تعرض للاعتداء أو الاغتصاب الجنسي، فلا تلوم حالك. والتعتيم على هذا الموضوع، خوف من العار أو الفضيحة، ممكن يساعد المعتدي أنه هو يعاود تكرار الأمر وحتى مع ضحايا تانين. وانفعالك بده يخلي طفلك يشعر بالذنب. بالعكس، الهدوء والاستماع للتفاصيل بشكل حر من الطفل من غير خوف أو فزع، حتى ما يبقى شيء من المشاعر داخله. لا تكذب طفلك وصدقه حتى لو ما قال كل شيء. خليه بوسط العائلة بعيد عن الشرود والانعزال، مع ضمانة معاقبة المعتدي وملاحقته، وحتى لو استطعنا أنه احنا نخلي الطفل يشاهد هذا المعتدي وهو بالحبس أو المحكمة، وحتى لو قدرنا نواجهه والطفل يواجهه ويصرخ عليه وحتى يضربه حتى يشعر بالقوة ويتابع حياته، وهذا جزء من العلاج النفسي. أعطي لطفلك الثقة والأمان، وعلمه كيف يواجه هاي المواقف بشجاعة، مو تمنعه من الخروج وهو دائما يكون بصحبة أحد ما. أكيد إذا كان الموضوع صعب عليك أو صعب على الأهل وما في عنكم حيلة، ممكن واحد يطلب المساعدة من المرشد أو الداعم النفسي. بالنهاية أنا بحب أقول إنه مصلحة الطفل هي فوق كل الروابط والعلاقات، لذلك الأب المتحرش أو الأم المتحرشة
الخال، العم، الأقاربين، الجيران، الخدم، غيرهم. صعب الاستمرار الحياة مع وجود هذا الشخص المتحرش أو المعتدي، وحتى الطفل لا يشعر بالتهديد والخضوع المستمر والقهر بعدم وجود من يحميه، ويتطور الموضوع مستقبلا عنده ليتحول لشكل من أشكال الاضطرابات الجنسية أو حتى العقلية. مشان هيك مشتركي قناة الكرام، إذا عندكم أي سؤال متعلق بموضوع الحلقة يا ريت تكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو، ولا تنسوا تشاركوا الموضوع مع المهتمين وخليني كمان اسمع آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.